صبحت روح اليوم كلش ذليلة، تتداين من كان يفرش ليلة. جاري واعرفك زين واعرف نواياك، حلقر دمو صب ماي شي اسولف وياك. نرجع للقديم، يقول ما تنسمع رحاي بس سيدي الدير، اطحن بقايا الروح مو شطحن شعير. اتذكر شاعر من الواسط يقول ياهن تجيب الروح يمك وذلها، عيون من تطيح ما ادنقلها. ناظم الحاشي يقول ظل بالقفص مسجون صدقني ترتاح، تنوكل فوق القاع يا المالك جناح. رحيم المالكي رحمه الله عليه يقول يتعاندن وياي ما يبكن بساع، الله والمثل عوز عيون توقع على القاع. ايضا بيت للدغاره اعتقد مثل ما قبل الفاصل نوهنا عنه، يقول جرب صديقك يوم غثه بحكاية، شوفه بوجه زعلان شو يسوي. الله جميل، حتى اللهجة شوفه بوجه زعلان. يكرمون عندهم جل السامع عندهم كلب ما تمر له خبز، تقول له كم دوب اعلم بيك، مو؟ لا تنبح على هواي، كم دوب اوصي، لا ابو اللي يطعمك زاد، لا ابو اللي يلفي. الله، لان من يجي صاحبه هو يقوم ينبح. الله نذكرنا بسالفة العطا السعيدي الله يرحمه. الله يرحمه. عطا ايضا ما صارت هي قسمتها مشيت، وهو بعد التقوا فاتحة شياب، يعني هي مرة كبيرة وهو كبير وخلفوا. فيقول تحكي وياها يسولف لي رحمه الله عليه، يقول سمير شفتها اهتزيت رجعت ذيك الايام، فبس تحاكيها يعني اسالها وهذا. قلت لها تعالي قلت جاد، قال لا عندي شغل، قال خل شغلك الا هيك. الله، شيء يبدا من شيء باخر نفس ظليت بس كنت نرد حي. الله. انا كنت سالفة ايضا بالديوانيه، يقول واحد يبيع شلغم بس الضئم داقه وحج دراغ الله منعم عليه، فيقول يثرم بالشلغم ويقول تردف علي بالضيم يا رب الاسلام، دحسبنا حج دراغ يوم. الله الله. تحب لها واحد، فهي تجي على النهر تاخذ مي، حبيبها بذاك الصوب يجيها، منين جاي؟ جاي من صوب مجرى النهر، يعني نازل مي جاي من نقول من اليمين لليسرى، فحبيبها جاي منها. هو اجاها يعبر لها يشوفها ويسولف وياها، فباثناء قدومه جو اخوتها على الخيل، اخوه البنية، فشافهم لا يقدر يعبر، وهي شافتهم قالت له حبني على مجرى الماي عجله ردق أؤمن واستشرع انت بهاي من تلقى مومن. والعهد الهرف للطير الطيت لو خان، يا تعبنا الراح بشحيح الالبان، خلصت من الحوت اتريا الاحسان، حدر الابط مخفية يا ابن بكان. يعني اربع قصص حاطهن حطه يعني مو طبيعية. يكون يطلع للديوانيه اتمنى هو لكم ما يقول ها شايب، يقول شلون اصعد على كنت على الخيل. هذا للمرحوم ناظم الصقبان طبعا من الديوانيه. شلون يقول؟ يقول كنت اصعد على الخيل وانا بعيدي، هسه من اقوم القاعد. والا بيت هم ثاني، بيت واصل بس ما يعني ما معروف. زين. يقول ما قدرت بتشيل واشتاها جاها. الله. ما قدرت بتشيل واشتاها جاها، تستقرض من كان يلقط وراها. الله جميل جدا. يقول حط يمنته بيمناي ومد يسرته يبوق، ليش انا ملحي يصير ماسخ بالحلو. لو خاف الارانب شاعفتها تبور، لو خاف الارانب شاعفتها تبور، شوف بقاع روحي قد جزر زارع. وبيت للمرحوم تكليف رحم الصقبان. نعم. يقول بيدي وقرض هالفار فجيت عباتي. الله. بيدي وقرض هالفار فجيت عباتي، كل هذا ما هميت وامشي برهاتي. الله جميل جدا. عبد الرزاق البديري عنده بيت يقول عاشرت ناس هواي مو طيبة قلوب. الله الله الله. عاشرت ناس هواي مو طيبة قلوب، مثل الشمس وياي حدهم للغروب. الله. حسين الله يوفقك على ذكر الاسماء، وهذا الشرف العالي يعني من اكرام الذات والامانة العالية عندكم انه من تذكر الاسماء، فشيء جميل جدا. الله يسلمك. اكو الشاعر، طبعا الشاعر كريم الجحيش من الشامية. نعم. يقول يا قلبي بالك يوم على العافك تلوج. الله. يا قلبي بالك يوم على العافك تلوج، تتلاقى لابد يوم طبع السكك عوج. الله.